اهلا بيكم في قناه ديكور ورسم. معاكم امير اسعد. النهارده معانا ديكور في منتهى الشياكه زي ما حضراتكم شايفين. هننفذه بطريقه سهله وممكن اي حد ينفذه بكل سهوله. اول حاجه هنبدا نخطط الجزء اللي تحت زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا انا شغال على لوحه، انت لو شغال على حائط هتكبر المقاسات حسب مساحه الحائط. بعد كده هتجيب دهان بلاستيك مطفي وهتبدا تدهن الجزء اللي فوق زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده هنعمل أرضية لون أورانج فاتح كده، برتقاني فاتح زي ما حضرتك شايف، بس بلاستيك نص لامع. وهنبدأ نلزق الجزء اللي فوق. بنجيب مادة الجليز زي ما حضراتكم شايفين كده. مادة الجليز دي بطيئة الجفاف مخصصة للديكور. هناخد شوية وهنبدأ ندورها بلون بني وأسود وجملي لحد ما يدينا شكل اللون البني الفاتح او لون الشوكولاتة كده زي ما حضراتكم هتشوفوا كده. بنضيف عليها لون جملي وبني واسود، طبعا مادة الجليز من شركة جي ال سي والالوان جي ال سي. بعد ما عملنا اللون اللي احنا محتاجينه هنبدأ بقى ندهن وش زي ما حضراتكم شايفين كده. بس مهم طبعا الارضية تكون بلاستيك نص لامع علشان هنعمل شكل بديل للخشب تكون تقبل معانا اللي هي تشكل عليها براحتنا. بنجيب السلكة أو السفنجة بتاعة المواعين وبنبدأ نعمل شكل بديل الخشب بطريقة سهلة زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده بنبدأ نخطط الجزء اللي فوق. هو تقريبا بيبقى شبيه اللي تحت أو قريب منه، يعني الاختلاف بيبقى حاجات بسيطة زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نشتغل على اللزق اللي احنا بنلزق الجزء اللي بنحدد الجزء اللي في النص باللزق. بنجيب القطيفة، دهان القطيفة زي ما حضرتك شايف كده. بناخد جزء منه مش كتير وبنديله نقطة لون اسود. كل الخامات اللي شغالين بيها مائية ما عدا الجليز مادة زيتية. بنبدأ نخف القطيفة بمية وبعد كده بنبدأ بالمالك نحط على كرتونة أو أي قطعة كده عندنا، خشب أو أي حاجة. بنبدأ نوزع القطيفة زي ما حضرتك شايف، بنوزعها بطريقة عشوائي. طبعا مش فارقة اللي هي تبقى منظمة، لأن كده كده لما بتيجي تساوي في الآخر بتعمل شكل غير اللي انت موزعه شوية. بتبدأ توزع بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وقبل طبعا ما بينشف بتبدأ بالمالك، بتبدأ تساوي كل الزيادات. فهو الطبيعي بيعمل لك شكل في منتهى الشياكة زي ما حضراتكم شايفين، لأن الأرضية مطفي ودهان القطيفة ميتاليك فيه لمعة، فبيدوا مع بعض شكل مطفي ولامع، فبيبقى تأثير القطيفة شكله ممتاز جدا. بنجيب بقى في الجزء اللي فوق ده لزق 5 سنتي وبنبدأ نلزق اللزق ال5 سنتي وبنسيب فاصل 2 سنتي زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني اللزق اللي عندنا 5 سنتي، أنا بسيب فاصل بين كل لزقة ولزقة 2 سنتي وبمشي في الجزء اللي فوق. أنا بحاول أسهل لك الطريقة بحيث لو أنت أول مرة يعني حتى تشتغل الموضوع هيكون إن شاء الله سهل جدا. بجيب قطعة قماش صغيرة وببدأ أضغط على اللزق عشان لما أجي أدهن اللون الأسود ما يسربش من تحت اللزق. طبعا ده اسود، لو عندك اسود مطفي مفيش مشكلة، لو عندك اسود نص لامع مفيش مشكلة. طبعا ده اسود بلاستيك مائي. بنبدأ بعد كده نشيل كل اللزق اللي احنا حطيناه وبيبدأ الشكل يظهر معانا. بعد كده بنبدأ نحدد الجزء اللي تحت زي ما حضرتك شايف. بنجيب الدوكو الأبيض، دهان دوكو دهان السيارات، وبنبدأ نعمل تظليل على الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت زي ما حضرتك شايف. يعني بنعمل شكل النور زي ما حضرتك شايف كده. بتبدأ ترش بالكمبرسور ومش بترش رش كتير، انت بترش حاجات بسيطة بتعمل بس زي الشكل النور دوت.
تظليلات خفيفة بالابيض، وبيبدأ يدي شكل جمالي وكأني اضاءة زي ما حضراتكم شايفين كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك، احنا بننزل افكار جديدة باستمرار، وقول لنا رأيك في الكومنتات. اشوف حضراتكم على خير، فيديو القادم ان شاء الله.